السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم هيثم المرغني. في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن شراء أول كاميرا DSLR من كانون وفن الآلية والتصنيف اللي متبعتها كانون في هذه الفئة من الكاميرات، اللي معتمد على عدد الخانات اللي موجودة في الموديل نمبر، اللي مكننا من احنا نقيمه أو نقارنه كاميرتين أو أكثر في هذه الفئة بكل سهولة ويسر. اللي ما شافش الفيديو، رابط الفيديو حيكون في خانة الوصف. اليوم حيكون الموضوع عام بشكل أكبر، وحنتكلم عن العدسات وأنواعها. وباش نبسط الموضوع، عدسات الكاميرات مقسمة لمجموعات على حسب قدرتها على التقريب. فعلى سبيل المثال، في نوع من العدسات يصور بكادر واسع وتلقى فيه الأجسام صغيرة وبعيدة. هذا النوع مناسب للناس اللي تصور في أماكن صغيرة أو ضيقة، ويسمى بوايد أنجل لينزز. في نوع تاني من العدسات اللي يقرب جسم بشكل كبير، وهذا مناسب للناس اللي تصور مثلا في طيور أو أحياء برية أو تصوير رياضي، ويسمى النوع هذا بالتيليفوتو لينزز. النوع الثالث هو النوع اللي يعطيك نفس البعد بتاع العين البشرية بالضبط، يعني لا يقرب ولا يبعد، ويسمى به ستاندرد لينزز. وباش نميز كل نوع من أنواع هذه في معيار معين نقدر نميز به العدسة هذه موجودة في أي نوع، عن طريق حاجة اسمها البعد البؤري أو الفوكال لينث. الفوكال لينث هذه أرقام موجودة على العدسات، والوحدة القياس بتاعتها هي مليمتر. فلو خدينا الموضوع بشكل أرقام، كل العدسات اللي البعد البؤري بتاعها ما بين 24 مليمتر إلى 35 مليمتر تصنف على أساس إن هي وايد أنجل لينز، والعدسات اللي البعد البؤري بتاعها ما بين 35 و 70 تصنف على أنها ستاندرد لينز، ومن 70 ملم إلى 300 ملم تصنف على أنها تيليفوتو لينز. العدسات اللي أكثر من 300 ملم تسمى سوبر تيليفوتو، واللي أقل من 24 تصنف على أنها ألترا وايد أنجل. طبعا في أنواع تانية من العدسات اسمها سبيشال بيربس لينزز أو عدسات خاصة، زي مثلا على سبيل المثال عدسات الماكرو اللي مختصة بتصوير الأجسام عن قرب، اللي خاصة بتصوير الأجسام عن قرب، اللي يستخدموا فيها لتصوير الأزهار أو الحشرات أو التصوير المعملي. والعدسات هذه لها قدرة أنك أنت تقرب بشكل كبير من الجسم وتاخذ عليها تركيز تلقائي أوتو فوكس أو مانو فوكس. بيختلف الموضوع عن العدسات الثانية اللي لازم تكون عندك مسافة بعيدة شوية عن الجسم باش تقدر تصورها. العدسة الثانية اللي تعتبر من العدسات الخاصة هي عدسة الفيش آي، أو يسموا فيها عدسة عين السمكة، وهذه أوسع، البعد البؤري بتاعها أوسع من السوبر ألترا وايد، وعادة تعطي في أشكال منبعجة ولها استخدامات خاصة في التصوير. آخر نوع من الكاميرات من العدسات الخاصة هي نوع اسمه تلت اند شيفت، وهذه عدسات معمارية بشكل خالص، ويستخدموا فيها للصور، لإصدار صور معمارية ما فيهاش الانبعاجات أو الميلان اللي في صور اللي موجودة في الوايد أنجل لينزز. بشكل عام العدسات ممكن تكون ذات بعد بؤري ثابت أو بعد بؤري متغير. على سبيل المثال، إن في عدسة مثلا 50 ملم، هذه ما تتغيرش البعد البؤري بتاعها، فلما تبي أنت تقرب الجسم لازم تتحرك برجلك أو تبعد عنه باش تغير وسع أو ضيق الكادر. وفي عدسات تانية تقدر إنك أنت تقرب وتبعد من المشهد عن طريق العدسة نفسها. العدسات البعد البؤري الثابت اسمها برايم لينزز، والعدسات ذات البعد البؤري المتغير اسمها زوم لينزز. وفي بعض المصورين دائما المحترفين خاصة يفضل العدسات البرايم اللي ذات البعد البؤري الثابت، لأنها ذات حدة أكثر وجودة أكثر في الصورة، لعدم احتوائها على أجزاء متحركة داخل العدسة. نتمنى الفيديو يكون مفيد. كان معكم هيثم المرغني، إلى اللقاء في فيديو جديد، يومكم جميل.